الإضافة. المنتخب المغربي كان الاخرين دابا غيلعبوا كل ثاني، يبغوا يلعبوا بالتو. 1 مصر 2-1. حمزة يلزم يدفرش، تحسن حارس شاب، حارس واعد عنده مستقبل، لا يقتصوا على هذا الحارس. يا حراس كورتوا ولا في الشامبيونز ليج يحاول يراوغ يفكوا له كوره ويحطوها جول في نصف نهائي الشامبيونز ليج وما ادراك. فبالتالي داخله في اللعبه اعتقد انه الدفاع تحل، لانه كان يتوقع مليار في المياه كما كنت اتوقع انا شخصيا باش يشوط الزلزولي. هنا الخدمه بتاع الفريق المغربي، الزلزولي خرج باس واللاعب القادم شاط بقوه. وهنا نرجع لتفسير الزلزولي وقت اللي بدي قال باش نشوط، يعني كانت اشاره للرفقاء انه باش يعطي كره خلفيه لدري والقادمون يسجلون. اسامه في المغرب العربي صالح هل تصلح الامور يا صالح؟ هل تنبت الامور يا صالح؟ هل تزهر الامور يا صالح؟ هل يتحقق الموعود يا صالح؟ هل تسجل الامور يا صالح؟ الامور اقراها بفرنسيتها ولغتنا العربيه الضاده في معنيها. هنا الكره، هنا زلزولي، وقت اللي يتحرك زلزولي فما خطر، وقت اللي يرقد زلزولي الهجوم المغربي يرقد معاه. كرة المباراة الحارس حمزة علاء ينقذ المنتخب المصري من الضربة القاضية في الدقيقة 90. ملا شوطة وملا حارس سنتر تأخر.
مرحبا بكم الى نهائي الرباط بين مصر والمغرب في دار اليو 23 او الانتر 23. كانت هي الافضل. زي ما يوسف الهجمه الوحيده اللي طارق بالنسبه لمنتخب المغرب هي اللي سجلت هدف. خطوره منتخب المغرب كلها عبد الصمد الزلزولي. لو حد خطورته، وخصوصا ان في اكتر من عنصر النهارده في منتخب المغرب مش في حالتهم، ولابد منتخب مصر يستغل هذه الفرصه. لما اتطرد صابر رجعنا 4-1 بقى. فيصل اسامه فيصل هو اللي في المقدمه، وبيرجع ابراهيم عادل وقطه مع لعيبه خط الوسط. انا اعتقد ان هو هيجري تغيير، ممكن يخرج حاتم سكر، لان حاتم سكر في التغطيه العكسيه دي الاحصائيات بتاعت الشوط الاول. طبعا استحواذ لمنتخب المغرب تقريبا 3/4 والربع. المحاولات على المرمى مصر اكتر، هي دي فعليا بقول لك عليها، وحتى قمت راجل مصر اكتر. واحده انقاذ الحارس والثانيه اتسجلت هدف. انما على طول اللي بشتكي منه بالنسبه لمنتخب مصر اكيورسي، دقه التمرير عندنا منخفضه، عند منتخب المغرب مرتفعه. حظنا كويس ان في اكتر من لاعب في منتخب المغرب النهارده مش في حالتهم الطبيعيه، ارهاق، اصابات قبل كده. هو عبد الصمد الزلزولي مصدر خطوره منتخب المغرب. اتمنى ميكالي يعرف يتعامل معاه في الشوط الثاني. هيثم، دعونا نتحدث عن افضل سيناريو لشوط المباراه الثانيه بالنسبه للمغرب. يغير التكتيك، يغير الطريقه. عصام، ما هو مطلوب منك كمدير فني للمنتخب المغربي في الشوط الثاني؟ مطلوب منه انه اذا عايز يكسب المباراه في الشوط الثاني اللي ما يمشي لزمن اضافي، انه المفروض تحصل غيارات، خصوصا على مستوى الخانوس والسيباري، نفس المستوى نفس الاداء ونفس الفكره. عنده بطء كبير في نص الملعب، خصوصا برضه امير ريشاردسون والعزوزي في الانتقال من الكره. ففي تمرير عرضي كثير، محتاجين انه دائما يلعبوا الالعاب الاماميه. في لاعب المميز طه ياسين ممكن يدخل، لاعب مميز عنده امكانيات عاليه على الجناح الشمال. انت محتاج تلعب من الاطراف الملعب وتكثر الارضيات والتسديد على المرمى. ده اللي اجى المنتخب المصري في الهجمه المرتده، كان في الهجمه المرتده اكثر فعاليه في الوصول للمرمى.